Bonjour chers étudiants, مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من سلسلة دروس l'analyse du bilan et principalement l'analyse financière واللي غنشوفو عن طريقه كيفاش كنديرو لو باساج من البيلان كونطابل حتى كنوصلو لي بيلان فينانسي وكنديرو لو كالكول ديال لي راسيو. Donc avant d'entamer notre cours خصنا نديرو un petit rappel على le bilan comptable بما ان هذا الدرس هذا c'est l'analyse du bilan comptable. Donc j'ai vu que c'est nécessaire باش اننا نتفكروا شويه c'est quoi le bilan comptable كيفاش كيكون مقسم ومناش كيكون متكون. Donc كيف كتشوفوا قدامكم le bilan comptable c'est un état de synthèse, c'est un tableau qui est divisé en deux parties, la partie active et la partie passif. La partie active كما كتعرفوا ce sont les emplois et la partie passive ce sont les ressources. يعني الاكتيف هما الممتلكات ديالنا والباسيف هما الديون ورؤوس الاموال. بالنسبه للاكتيف هو لا كلاس 2 وكيتكون من لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل اي لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. يعني هما كاع الممتلكات ديالنا اللي كيبقاو عندنا في الشركه مده اكثر من عام، اكثر من سنه. ثاني فقره في لاكتيف وهي لاكتيف سيركولون اللي لا كلاس ديالو هي لا كلاس 3، يعني الممتلكات اللي كيكونوا عندنا في الشركه مي اللي كيبقاو عندنا بوغ اون ديغي ديال اقل من عام، بما فيهم لي ستوك، لي كريونس اي لي تي في بي. واخيرا عندنا في لاكتيف عندنا لا تريزوري اكتيف لا كلاس 5، يعني لي ديسپونيبيليتي، يعني تو سكي اللي كيكون عندنا في لا بنك اي لا كيس كيف ما كتعرفوا اولا في لا بوست. ندوزو دابا لا بارتي باسيف. La partie passif مقسمة حتى هي trois parties. La première partie c'est le financement permanent واللي هو la classe 1 واللي كيتكون من les capitaux propres, les dettes à long moyen terme et les provisions pour risques et charges واللي هادو هما رؤوس الاموال او الديون اللي يمكن لنا نسدوهم على مدة اكثر من عام. La partie numéro 2 c'est le passif circulant وهي la classe 4 واللي سامبلومون اللي كيكونوا فيها لي ديت ا كور تيرم، يعني لي ديت اللي غنخلصوهم لمواليهم في مده قل من عام. اي بيان سور عندنا اون ديرنيي لو لا تريزوري باسيف اللي هي لا كلاس 5 اللي كتكون فيها لي فاسيليتي د كاس، لي كريدي ديسكونت اكسيتيرا. دونك الا بغيتي تفهم الدرس ديال الاناليز فينونسيير وكيفاش كنمروا من البيلون كونطابل للبيلون فينونسي، خصك تعرف الشيما بعدا ديال هاد الاناليز، يعني مناش كنطلقوا حتى لاش كنوصلوا وشنا هما المراحل اللي كنمروا بهم. دونك كيف ما كتشوفوا في لو شيما قدامكم، لا بروميير ايتاب اللي كنطلقوا منها هي البيلون كونطابل. دونك بما اننا حنايا اون فا اناليزي ان بيلون كونطابل، دونك خصنا نطلقوا من البيلون كونطابل. والله يخليكم كناخدو لي مونطون نيت اللي كاينين في البيلون كونطابل، ماشي لي مونطون بروت. كنديرو لي مونطون نيت بور اون اناليز فينانسيير، اون ترافاي افيك لي مونطون نيت. بالنسبه للناس اللي كيديروا لاناليز فونكسيونيل ديك الساعه كيخدموا بلي مونطون بروت، مي حنا بور لانستون اون تريت لاناليز فينانسيير. دونك كنطلقوا من البيلون كونطابل، من بعد كنديروا واحد الطابلو سميتو لو طابلو دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون اللي غنشوفوهم من بعد. Ce sont des opérations de retraitement et de reclassement des éléments de l'actif ou de le passif. من بعد ما كنديروا هاد لو طابلو دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون كيكون عندنا واحد لي طوطو فينونسي اون فان دو كونت في هذاك لو طابلو. هادوك لي طوطو فينونسي هما باش كنصابوا لو بيلون فينونسي في لا troisième étape. Et après كنحسبوا les ratios في la quatrième et la dernière étape. On va calculer les ratios et on va les commenter. Donc d'abord on va voir le tableau de retraitement et de reclassement اللي كيبان لكم قدامكم في لاباج. هذا هو لو طابلو دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون. كيكون مقسم على الطريقه التاليه. لاكتيف كيكون مقسم ل 4 ماس: لاكتيف ايموبيليزي، لي ستوك، لي كريونس اي لا تريزوري اكتيف. والباسيف 3 masses: capitaux propres, dette long moyen terme et dette à court terme.
نفس هاد لا ريبارتيسيون اللي كتشوفوا دابا هي اللي غادي نلقاوها في البيلون فينونسي اللي غنصاوبو من بعد. يعني هاد لي ماس نفسهم اللي كتشوفوهم في الطابلو دو غوتريتمون دو كلاسمون هما نفسهم اللي غادي يكون عندنا في البيلون فينونسي ابري. دونك كيف ما قلت لكم كنطلقوا مناش من البيلون كونطابل. داكشي علاش خصنا نحسبوا اول حاجه خصنا نحسبوا لي طوطو كونطابل. هاد لي طوطو كونطابل كنجيبوهم من البيلون كونطابل. كيكون معطيكم لو بيلون كونطابل في المعطيات كنمشيو كنحسبوا لي طوطو كونطابل تو سامبلومون. يعني كنحسب التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي كنحطو في لي طوطو كونطابل ديال لاكتيف ايموبيليزي. التوتال ديال لي ستوك كنحطو في بلاصه لي ستوك. التوتال ديال لي كريونس في بلاصه لي كريونس اكسيتيرا حتى كنكمل لي طوطو كونطابل ديالي. ابخي كيكونوا عندي دي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي مجموعين من المارشي. هادوك لي زوبيراسيون او هادوك لي زانفورماسيون هادوك هما اللي غنخدموا على حسابهم لي روتريتمون اي لي روكلاسمون. دونك خصنا نفرقوا بعدا سي كوا ان روتريتمون اي سي كوا ان روكلاسمون. لو روتريتمون كنلعبوا في لي دو بارتي لاكتيف والباسيف. يعني كنزيدو مونطون هنا وكنزيدو مونطون هنايا، ولا كنقصو مونطون من لاكتيف وكنقصو مونطون من الباسيف. يعني ديما لو شونجمون كيكون كيتلعب في لي دو بارتي في لاكتيف و الباسيف. يعني الا زدت مونطون هنا غنزيدو في الباسيف، الا نقصتو من لاكتيف غنقصو من الباسيف. هذا هو الغوتريتمون. باغ كونطخ لو روكلاسمون كنبدل غير في بلاصه وحده، اما في لاكتيف اما في الباسيف. كنبدل لو مونطون من بلاصه لبلاصه. يعني داكشي كيتسمى غوكلاسمون، سي شونجمون دو كلاس. مثلا كنقص مونطون من ستوك كنزيدو في لاكتيف ايموبيليزي، اولا كنقص مونطون من الكريونس كنزيدو في التريزوري، اولا كنقص مونطون من الديتا لون موين تيرم وكنزيدو في لي ديتا كور تيرم. دونك لو شونجمون كيبقى محصور في بلاصه وحده، اما في لاكتيف اما في الباسيف. ابخي من بعد ما كندير هاد لي زوبيراسيون اولا لي روتريتمون اي لو ريكلاسمون، يعني كنزيد دي مونطون وكنقص دي مونطون، ملي كنكملهم كنحسب لي طوطو فينونسي. كيفاش كنحسبوا هاد لي طوطو فينونسي؟ لي طوطو فينونسي الا بغيت نحسبهم خصني ننطلق من التوتال كونطابل الفوقاني. من هذاك التوتال كونطابل وانا جاي وانا نازل، اما كنزيد اما كنقص دي مونطون، اما كنزيد اما كنقص دي مونطون على حسب المعطيات حتى كنحسب لو توتال فينونسي. من بعد ما كنحسبوا لي طوطو فينونسي كلهم، ديك الساعه عاد باش غندوزو لا ديرنيير بارتي او لافون ديرنيير بارتي وهي لو بيلون فينونسي. دونك قبل ما ندوزو لو بيلون فينونسي حطيت لكم واحد الطابلو هنايا، طابلو دو روتريتمون اي دو روكلاسمون اللي فيه لا بلوبار دي زوبيراسيون اللي يمكن يتحطوا في لي روتريتمون اي لي روكلاسمون وكيفاش كنديروا ليهم. دونك كيف ما كتشوفوا هذا هو الطابلو. لي روتريتمون اي لي روكلاسمون اللي كتشوفوا هما اللي عندكم في لي زيليمون à gauche. Donc, par exemple, نبداو بلا première opération يعني l'actif fictif les immobilisations en non-valeur. فيما تكون عندكم في المعطيات ولا في البيلون كونتابل des immobilisations en non-valeur par contre par exemple des frais de constitution, les frais d'augmentation de capital etc. كنشدو لو مونطون ديالهم كنقصوه كيف ما كتشوفوا في الطابلو من لاكتيف ايموبيليزي وكنقصوه من الكابيتال بروبر. دونك هذا سي ان غوتريتمون. داكشي علاش كيخدم على لاكتيف والباسيف. كنقص لو مونطون من هنا ونفس لو مونطون كنقصو من الكابيتال بروبر باش يبقى عندي ليكيليبر. دوزيام opération par exemple les plus-values sur éléments d'actifs immobilisés. Ça veut dire quoi plus-value؟ يعني إلا تزادت القيمة ديال واحد ليليمون من لاكتيف immobilisé. باغ اكزومبل كتشاري واحد التيران ب100,000 درهم في 2006 مني وصلت 2008 مثلا لي زانفورماسيون دو مارشي مني جمعنا لي زانفورماسيون دو مارشي قالوا لنا بهذا التيران ولا يساوي 150,000 درهم. دونك شريناه ب100,000 درهم ولا 150,000 درهم. دونك في هذه الحالة لو تيران تزادت لا قيمة ديالو. بشحال تزادت؟ تزادت ب50,000 درهم. دونك هذيك 50,000 درهم سي اون بلو فاليو كتزاد. دونك هذيك البلو فاليو لي بلو فاليو سور élément d'actif immobilisé كيتزادوا في لاكتيف ايموبيليزي وكيتزادوا في الكابيتال بروبر. علاش زدناهم في لاكتيف ايموبيليزي؟ باسكو اصلا سي اون بلو فاليو اللي كتخص ان اليمون دو لاكتيف ايموبيليزي. داكشي اللي زدنا في لاكتيف ايموبيليزي وزدنا في الكابيتال بروبر. لي موان فاليو كذلك ومثال، يعني الا نقصت القيمه ديال ان اليمون دو لاكتيف ايموبيليزي غنقصو من لاكتيف ايموبيليزي وغنقصو من الكابيتال بروبر. لو ستوك اوتي
Le stock outil, c'est quoi? هو le stock de sécurité. Donc, أول حاجة كنقول هاد لو ستوك اوتي فين كاين؟ لو ستوك فين كاين؟ كاين في لابارتي ستوك، ولكن ملي كيقولوا لي بأن هاد الستوك هذا ولا ان ستوك اوتي ولا ان ستوك دو سيكوريتي، صافي دير كو ما بقيتش غنقيسو. بما انني ما بقيتش غنقيسو، يعني غيطول عندي في الشركه، ولا طول عندي في الشركه فات عام، ما غيبقاش في لاكتيف سيركولون قل من عام، يعني راه ولا فات عام. دونك غادي يولي ان اليمون دو لاكتيف ايموبيليزي. داكشي علاش كنقص القيمه ديالو من البلاصه ديالو اللي هي ستوك، وكنزيدها في البلاصه الجديده ديالو اللي هي لاكتيف ايموبيليزي اكسيتيرا. دونك هاد الطابلو هذا فيه بزاف لي زوبيراسيون ديال لو روتريتمون اي دو روكلاسمون اللي يمكن يتحطوا لكم. ابخي ملي كنكملوا لو طابلو دو روتريتمون اي دو روكلاسمون، كنطراسيو لو بيلون فينونسي ديالنا. لو بيلون فينونسي سي تري سامبل، لان اهم فقره هي اللي دوزنا ديال الطابلو دو روتريتمون دو روكلاسمون. هنايا في البيلون فينونسي il suffit غير كنهزو هادوك لي مونطون اللي خرجوا لينا في لي طوطو فينونسي وكنعاودو نحطوهم هنايا. كنشد لي طوطو فينونسي ديال لاكتيف ايموبيليزي كنحطو في لاكتيف ايموبيليزي، لي طوطو فينونسي ديال ستوك في بلاصه ستوك، ديال الكريونس في بلاصه كريونس اكسيتيرا. وكنحسب لو توتال ديال لاكتيف كله، وكنحسب لو توتال ديال الباسيف كله، اي ابخي كنحسب لو بورسونتاج ديال كل ماس. مثلا الا بغيت البورسونتاج ديال لاكتيف ايموبيليزي، البورسونتاج ديالو كنشد لو مونطون ديال لاكتيف ايموبيليزي وكنقسمو على التوتال ديال لاكتيف وكنضرب في 100، اي انسي دو سويت بالنسبه لكاع لي ماس اللي عندنا في البيلون فينونسي. دونك من بعد ما درنا لو بيلون فينونسي، كتجي لا ديرنيير بارتي وهي لا بارتي ديال l'étude de fonds de roulement et l'analyse par la méthode des ratios. دونك الله يخليكم بالنسبة لهاد لابارتي هادي، ce sont des formules à apprendre et à comprendre. دونك خصهم يتحفظوا وخصهم يتفهموا pour la partie ديال l'interprétation. دونك راني جمعتهم لكم في هاد لاباج هادي كاع لي راسيو اللي يمكن يطلبوا منكم et les formules ديال le fonds de roulement de liquidité et le fonds de roulement propre. غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوهم اون ديتاي et l'interprétation ديالهم في لي زابليكاسيون اللي غنخدموا ان شاء الله. دونك دابا غنخدموا واحد لابليكاسيون باش نفهموا مزيان كيس كي سباس في هاد لاناليز فينانسيير. دونك عندنا ان بيلون كونطابل au 31/12/2011 وعندنا des renseignements complémentaires à droite وعندنا واحد de travail à faire. Premièrement, on va établir le tableau de redressement et de reclassement. On va établir le bilan financier condensé en grande masse, en valeur et en pourcentage bien sûr. On va calculer et interpréter le fonds de roulement des liquidités. On va calculer les ratios d'autonomie financière, de financement permanent, de la trésorerie et de la solvabilité. Donc, كيف ما قلت لكم كنطلقوا من البيلون كونطابل باش نديرو هاد l'analyse ديالنا. Donc, première question, on va établir le tableau de retraitement et de reclassement. أول حاجة اللي خصنا نديرو في لو tableau de retraitement et de reclassement كيف ما قلت لكم وهي لو calcul ديال لي طوطو كونطابل اللي كاينين فين؟ كاينين في البيلون كونطابل. دونك تو سامبلومون غنمشي للبيلون كونطابل ديالي وغنبدا نحسب لي طوطو كونطابل. توتال كونطابل ديال لاكتيف ايموبيليزي غنحسب كاع لي مونطون نت بيان سور اللي كاين في لاكتيف ايموبيليزي غيعطينا 670 ألف درهم. غنحسب لي مونطون ديال ستوك غيعطينا 155 ألف درهم، لي كريونس 142 ألف درهم، لا تريزوري اكتيف 27 ألف درهم، لي كابيتال بروبر 391 ألف درهم و500، لي ديت لو موين تيرم 436 ألف،
et les dettes à court terme 163500. دونك هاد لي مونطون هادو ملي جبناهم من البيلون كونطابل، يعني كنمشي كنحسب غير لي طوطو ديال كل بارتي من هاد لي بارتي هادو. داكشي علاش قلت لكم انا في البدايه الا ما كنتيش عارف كل حاجه فين داخله، ما كنتيش عارف مثلا بان لي ريزيرف راهم كاينين في لي كابيتو بروبر، ما كنتيش عارف مثلا بان لي ستوك راهم كاينين في لاكتيف سيركولون اكسيتيرا، ما يمكنش لك تحسب هاد لي طوطو كونطابل. متفقين؟ دونك من بعد ما حسبنا لي طوطو كونطابل ديالنا، دابا غنمشيو لهادوك لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي كاينين ادغوات ونشوفو وحده بوحده. اول اوبيراسيون كتقول لينا لو فون كوميرسيال اي استيمي ا 500,000 درهم، يعني لو فون كوميرسيال القيمه ديالو حاليا في السوق هي 500,000 درهم. كنمشي انا كنقلب على داك الفون كوميرسيال في البيلون ديالي، شحال كان مدير؟ كنلقاه بانه كانت القيمه ديالو في البيلون، يعني لا فالور دوريجين ديالو 200,000، ودابا اش قالوا لي؟ قالوا لي ولا ب 500,000. دونك اشنو طرا هنايا؟ تزادت القيمه ديالو، دونك سي اون بلو فاليو ديال شحال؟ ديال 300,000. دونك وهنا قلنا بان لي بلو فاليو كيتزادوا في لاكتيف ايموبيليزي وكيتزادوا فين؟ في لي كابيتو بروبر. كذلك هو مثال دوزيام اوبيراسيون، لو تيران il est estimé à 300,000 درهم. غنمشي للبيلون ديالي غنشوف بانه كان ب 120,000 درهم ودابا ولا ب 300,000 درهم، دونك تزاد بشحال؟ 180,000 درهم. سي اون بلو فاليو غتزاد في لاكتيف ايموبيليزي وغتزاد في الكابيتو بروبر. بالنسبه للماتيريال كان ب 150,000 درهم، بلوتو ولا الى استيمي دابا اكتويلمون 150,000 درهم، وكان في البيلون ب 170,000 درهم. دونك شنو طرا لي هنا؟ تنقصات القيمه ديالو، سي اون موان فاليو. داكشي علاش غادي نديروها اون موان، كتنقص من البلاصه ديالو فين كاين هاد الماتيريال كاين في لاكتيف ايموبيليزي، وغتنقص من الكابيتو بروبر. Quatrième opération, Galouina, le stock outil est évalué à 25,000 dirhams pour les matières premières et à 15,000 dirhams pour les produits finis. Donc, on a un stock outil. C'est un stock de sécurité. والقاعدة اش كتقول بالنسبة للستوك سيكوريتي؟ كيتنقص من البلاصة ديالو اللي هي الستوك وكيولي في لاكتيف ايموبيليزي. هاد القاعدة راه يمكن لكم تلقاوها في الطابلو اللي عطيتكم في القواعد ديال الطابلو ديال الغو تريتمون اي دو كلاسمون. دونك شحال هو ستوك سيكوريتي اون توتال اللي عندنا هنايا؟ 25,000 بلس 15,000 سي 40,000 درهم. دونك 40,000 درهم غادا تنقص من البلاصة ديالها اللي هي ستوك وغادا تزاد في البلاصة الجديدة ديالها اللي هي l'actif immobilisé. L'opération suivante, les TVP sont rapidement négociables. Les TVP sont rapidement négociables. دونك اول حاجه غنقول فين كاينين هاد لي تي في بي؟ في اين بلاصه كاينين في هاد لي ماس هادو؟ كاينين في البلاصه ديال لي كريونس، كاين كريونس اي تي في بي، كاين في البلاصه ديال كريونس اي تي في بي. دونك خصني بوانتي البلاصه ديالهم بعدا هي الاولى، كاينه في البلاصه ديال كريونس اي تي في بي. مال هاد لي تي في بي اشنو ولاو؟ ils sont rapidement négociables. ça veut dire quoi؟ يعني ساهل باش يتباعوا. دونك الا تباعوا علاش غيتحولوا لينا؟ غيتحولوا لينا الفلوس، دو لارجون، دو لا ليكيديتي، دو لا ديسپونيبيليتي. دونك داكشي علاش خصنا نحيدوهم من البلاصه ديالهم اللي هي لي كريون سي تي في بي، غنقصوا لو مونطون ديالهم 24,000 اللي عندنا في البيلون، وملي غنبيعوهم رابيدمون نيغوسي يتحولوا لفلوس. والفلوس فين كاينه؟ كاينه في لا تريزوري. داكشي علاش غنقصوا من لا كريون سي تي في بي وغيتزاد عندنا فين؟ في لا تريزوري اكتيف. Opération suivante, la provision pour risque et charge est devenue sans objet. Ça veut dire quoi sans objet؟ ça veut dire ما بقى عندها معنى. كنت داير انا واحد لا بروفيزيون بور ريسك، ولكن جيت نشوف لقيت ما بقى عندها معنى، ما كاين لاش نديرها. دونك راكم عارفين كيف ما شفنا في الدرس ديال البروفيزيون، البروفيزيون الا ما بقى عندها معنى اش خصنا نديرو ليها؟ كنانيليوها. ومني كنانيليوها باش كنانيليوها؟ كنانيليوها بكونط دو ريبريز. صافي غنسترجع الفلوس ديالها. دونك اول حاجه غنبوانتيو هاد البلاصه ديال بروفيزيون بور ريسك. فين كاينين لي بروفيزيون بور ريسك؟ فين كنا حسبنا لو مونطون ديالهم في لي توتو كونطابل؟ حسبناهم مع لي ديت اي لون موين تيرم، دونك بلاصتهم كاينه تما. دابا ما غادي سون اوبجي خصهم يتانيليو. داكشي علاش غادي نقصوا لو مونطون ديالهم من
لي ديت ديال موين تيرم خصنا انوليناهم من تما، غنسترجعوا الفلوس ديالهم. دونك ملي غنسترجعوها راه ما غنسترجعوهاش كلها، لان الدوله كتاكل معنا واحد لو مونطون ديال 30%. حنا غنسترجعوا شحال الا كانت الدوله 30%؟ غنسترجعوا 70%. داكشي علاش 70% من ديك 5000 درهم غتمشي لي كابيتو بروبر، و 30% اللي شاطت شكون غياخدها؟ الدوله. والدوله راه كتعتبر سي اون ديت ا كور تيرم. داكشي علاش 30% هي 1500 درهم غتمشي لي ديت ا كور تيرم. Dernière opération, le résultat sera distribué pour moitié. Le résultat, ou le résultat فين كاين؟ كاينين في لي كابيتو بروبر بلا السم حسبناهم المره الاولى في توتو كونطابل مع لي كابيتو بروبر. دابا غنفرقوا النص ديالهم. شحال هو الريزولتا؟ 90000. دونك النص ديالو غيتفرق، يعني غيتحيد من الكابيتو بروبر. وفين غيمشي لي ديفيدوند؟ فين كيمشيو؟ كيمشيو لي ديت ا كور تيرم، لان غنفرقوهم من هنا لواحد الشهر اولا شهرين، قل من عام غنفرقوهم على لي زاكسيونير. دونك وبهذا غنكون كملنا لي زوبيراسيون دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون ديالو. اشنو بقى ليا دابا؟ بقى ليا نحسب لي طوطو فينونسي ديالي. دونك غنطلق من الفوق من لي طوطو كونطابل. مثلا في لاكتيف ايموبيليزي غنطلق من 670000 درهم. 670000 درهم زيد على 300000 درهم زيد على 180 نقص منها 20 وزيد على 40 باش كيعطيني لو مونطون ديال لو توتال فينونسي ديال لاكتيف ايموبيليزي. اي انسي دو سويت. لو ستوك، les créances, la trésorerie active, les capitaux propres, les dettes à moyen terme et les dettes à court terme. Après ما حسبنا ولا عمرنا لو طابلو دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون، غنجيو نعمرو لو بيلون فينونسي ديالنا. كيف ما قلت لكم سي تري سامبل، كنعاود غير نهز لي مونطون ديالي اللي كاينين في لي طوطو فينونسي في الطابلو دو ريتريتمون دو ريكلاسمون، كنعاود نحطهم هنايا. دونك كنحط l'actif immobilisé total financier ديالو، les stocks، les créances، la trésorerie active، وكنحسب لو توتال ديالهم. كذلك ومثال توتال فينونسي ديال لي كابيتو بروب كنحطو، توتال فينونسي ديال لي ديت لو مويان تيرم كنحطو، توتال فينونسي ديال لي ديت كور تيرم كنحطو، وكنحسب التوتال. وبيان سور كتلاحظوا بانني عندي ليكيليبر ديالي. من بعد كنحسب لي بورسونتاج ديالي بالطريقه اللي قلت لكم. كنشد مثلا بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي لو مونطون ديالو اللي هو 1,170,000، وكنقسمو على لو توتال ديال لاكتيف كله اللي هو 1,454,000، وكنضرب في 100 باش كنلقى لو بورسونتاج ديالي. اي انسي دو سويت بالنسبه لكاع لي زوتر ماس. و بيان سور لو توتال ديال البورسونتاج خصو يخرج ليا 100%. اوسي بالنسبه للباسيف. وبهذا غادي نكون كملت لو بيلون فينونسي. دونك من بعد ما حسبت لو بيلون فينونسي ديالو، غادي نحسب le fonds de roulement des liquidités, le ratio d'autonomie financière et le ratio de financement permanent. Donc, ce sont des formules à apprendre. Le fonds de roulement de liquidité, les capitaux propres plus DLMT, ناقص l'actif immobilisé. يعني les financements permanents moins l'actif immobilisé. في هذه الحالة خرج لي بوزيتيف 74,000 درهم. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que les ressources permanentes arrivent à financer les emplois stables. Et il y a un excédent de 74 000 dirhams qui peut être utilisé pour financer encore l'actif circulant. Ça veut dire que les ressources permanentes تمكنوا انهم يغطيو لنا المصاريف ديال لاكتيف ايموبيليزي، وشاطت لينا واحد الشياطه اخرى اللي هي 74,000 درهم اللي يمكن لينا نستعملوها حتى هي باش نفينونسيو لاكتيف سيركولون. بالنسبه للغاسيو دوتونومي فينونسيير هو لي كابيتو بروبر بلس مقسوم على توتال ديال لي ديت. في هذه الحاله خرج ليا 1.25. دونك بما انه خرج ليا كبر من صفر، ça veut dire que l'entreprise elle est autonome financièrement. Elle est autonome
financièrement. بالنسبة للراتيو دو فينانسمون بيرمانون هو لي كابيتو بروبر بلس دي ال ام تي مقسوم على لاكتيف ايموبيليزي. هنا كيتشابه مع لو فون دو رولمون في القراءة ديالو. دونك بما انه خرج ليا 1.06 سافو كبر من صفر، سافو شكون اللي كبر، البسط ولا المقام؟ يعني البسط كبر من المقام، يعني لي كابيتو بروف بلس دي ال ام تي كبر من لاكتيف ايموبيليزي. داكشي علاش غطاو لينا المصاريف ديال لاكتيف ايموبيليزي. دونك في هذه الحالة ça veut dire que les ressources stables arrivent à financer les emplois stables de l'entreprise. كنتمنى اعزائي تكونوا فهمتوا الدرس ديال الاناليز فينانسيير انطلاقا من هذا الفيديو، وان شاء الله غنخدموا دوطخ ابليكاسيون باش تفهموا اكثر، ونخدموا بزاف ديال لي كا ديال لو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون باش تمكنوا ان شاء الله باش تضبطوا هذا الدرس. شكرا بزاف على المتابعه ديالكم، اي ا تري تري بيانتو دون اون نوفيل فيديو.